السلام عليكم ورحمة الله. معاكم الدكتور محمد رجب، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة. إن شاء الله في الفيديو ده هتكلم معاكم عن علاج الكحة والسعال عند الأطفال وقت النوم. كتير من الآباء والأمهات بيشتكوا إن الطفل من كتر الكحة ما بيعرفش ينام، فالعلاج هيكون عن طريق هندي للطفل معلقة عسل نحل ونحط عليها نصف ليمونة معصورة ونديها للطفل قبل النوم. ده هيهديله الكحة ويعرف ينام كويس. تاني علاج عن طريق ان احنا هنجيب معلقة ينسون ونبدأ نغلي مية ونضيف معلقة اليانسون ديت للمية ونسيبها لما تبرد، ونبدأ نضيف عليها معلقة عسل نحل ونقدم المشروب للطفل ده وهو دافئ. هيهدي الكحة كويس وهيساعده انه يعرف ينام. تالت حاجة نقط الأنف عن طريق المحلول الملحي أو عن طريق بخاخ ماء البحر. هنعملها للطفل قبل النوم، هيساعده إنه يتخلص من المخاط، والمخاط ده هو سبب الكحة عند الطفل ويبدأ ينام كويس. تالت حاجة الطفل لما يجي ينام نخلي راسه عالية عن جسمه، ده هيساعده إنه يهدي الكحة قبل النوم ويعرف ينام كويس. بس عسل النحل ما بنستعملوهوش للأطفال قبل عمر السنة، يعني أول حل أو أول علاج وتاني علاج ده بيكون للأطفال فوق عمر السنة. أما غسيل محلول الملح أو بخاخ ماء البحر ممكن نستعملهم للأطفال الرضع من عمر يوم. وده فيديو بتاع النهاردة، هو فيديو بسيط اتكلمت فيه ازاي نقدر نعالج الكحة والسعال عند الأطفال وقت النوم عشان يعرفوا يناموا. وإن شاء الله في سلاسل تانية إن شاء الله هتكلم عن كل مشاكل الأطفال والرضع في الشتاء. فاشتركوا في القناة وفعلوا زرار الجرس علشان يجيلكم تنبيه بكل الفيديوهات الجديدة أول بأول. وأشوفكم على خير في الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.